هيا نديرو مع بعض جاري عنابي بالفريك. يلا. Généralement ندير 3.5 فريك، كان يديروا 4 par rapport المغرف تاع طماطم conserve، مغرف الحار. نروحوا التوابل d'abord. التوابل انا ندير الملح، الفلفل الاكحل، وندير القرفه. انا جاري بلا قرفه ما ناكلوش. نسحق نص كعبه طماطم كبيره، نسحق البصل، ونسحق الفلفل الحلو، oui الفلفل الحلو، ونسحق الدبشه والكرافس ونص النتو. نطيب نحطوا معاه في مقادير النعناع، لازم النعناع. دوك راح نرحيهم هكا في ال hachoir، حنحطهم مع بعضهم الكل. هذا هو ال mélange اللي تحصلت عليه في ال hachoir. Donc انا نطيب l'huile d'olive، ما نطيبش بالسمن. Voilà، هاني نحط شوية برك parce que déjà اللحم les côtelettes فيه ياسر شحم، شوية هكا برك. Voilà، دروك حطيت كلش ال mélange طماطم، درت les épices تاعي، فلفل كحل والملح وشوية قرفه، ودوك نخليها تتقلى تتقلى تتقلى. Voilà، دوك تخلطت donc ودابت شويه، دوك خليتها سوا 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 سشويوار تاعنا. Voilà، هنا كدافي خليها طيب سوا une fois يطيب اللحم هكا وشوية تتلبى هكا شوية برك، نزيدها الفريك. Donc بدات تغلي presque، اللحم بدا يطيب، نحط الفريك. Voilà، الوصفة راهي سهلة خلاص على الاخر، يعني اي واحد يقدر يطيبها. Bon، نقدر نزيدو لها des boules تاع viande hachée كيما يديروا. Bon، كاين d'autres ولاية، غير عندنا حنا ما نديروش، بصح ساعات نديرو هادو les boules تاع viande hachée. انا حبيت نزيد لها هكا، بسم الله. Bon، دركا زدت لها النعناع، حطيت لها نعناع ها هو على الاخر، وحنحط لها حبات في زيتها، فلفل كون غسلته ولمعته ونشفته هكا. بعد ما غسلت نغطسو فيها كيف هكا. هذا هو الجاري تاع العنابي، c'est bon. الجاري تاعنا تاع عنابه بالفريك، c'est bon. الحار كيما قلت لكم، الكعبوره تاع الدولمه ها هيكا، كلشي جاي يهبل، الريحة تفعفع. Donc الجاري العنابي هاني درته لكم دركا ولي كملت، قلت نصور قبل ما ناكل. الله يبارك، الريحة تهبل. ما نقدرش نقول كيفاش جا مليح. كيف هكا يطيبوه البوراك. درت بالزربه، ما بقيتش نطيب ياسر، درت ال nécessaire. جا هكا خاطر لونه marron بالغنمي. كاين اللحم بقري وكنديروه بالدجاج، حنا généralement نديروه باللحم غنمي. Voilà، وان شاء الله رمضانكم مبروك، تصوموا وتزيدوا، ان شاء الله رمضان يدخل علينا بالصحة بالهنا يا ربي.